بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأعظم المبعوث إلى خير الأمم وعلى آله وصحبه الذين كانوا هداة للأمم ومصابيح للظلم، فعبدوا لنا الطريق ويسروا لنا السبل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد من صلى عليه، وصل اللهم وبارك عليه عدد من لم يصلي عليه، وصل اللهم وبارك عليه عدد كل نفس ونفس صلى عليه. أيها الجمع الكريم، أهلا ومرحبا بحضراتكم في هذا اللقاء الديني الذي يجمعني وإياكم في بيت من بيوت الله التي أذن الله لها أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صلوا على من جلس على ركبتيه ليواسي طفلا فقد عصفوره. صلوا على من اشتاق إليكم. صلوا على من ودع الدنيا وهو يلقي السلام عليكم قائلا لكم أقرئوا أنفسكم مني السلام، ومن كان غائبا من أصحابي فأبلغوه عني السلام، وأشهدكم أني قد سلمت على كل من دخل في الإسلام وكل من تبعني على ديني إلى يوم القيامة. فردوا السلام على نبيكم، لأنكم إن تركتم الصلاة عليه أخطأتم طريق الجنة، فقد قال الحبيب النبي: من نسي الصلاة علي فقد خطئ طريق الجنة. أيها
الأعراف. أبدأ بسؤال: يا أهل العلم، يا من قرأتم كتاب ربكم، ما معنى الأعراف؟ الأعراف أو أهل الأعراف هم الذين استوت حسناتهم مع سيئاتهم. سؤال: هل نحن منهم؟ أو تجاوزنا أو قصرنا؟ فاستوت الحسنات والسيئات، يحتاج كل منهم إلى حسنة لترجح كفته. أيضا وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له بس وأنصتوا. أي فرق بين الاستماع والإنصات؟ لابد، كما قال ابن مسعود رضي الله عنه: اقرأوا القرآن لا تهذوه هذ الشعر. يعني ما تقولش كده الله وحضرتك مش فاهم المعاني. حركوا به القلوب، وقفوا عند عجائبه، ولا يكن هم أحدكم آخر السورة. سورة لو نظرنا إلى الواقع ونحن نقرأ كتاب ربنا لوجدنا كثيرا من الناس عندما يقرؤون الكتاب ولهم ورد معين في يوم ينتظر ويقلب الصفحة ليعرف متى يصل إلى النهاية. هذا حالنا جميعا إلا من رحم ربنا. نقلب ونشوف أنا هوصل النهاية إمتى أو ما وصلتش فيها. العلم يطلب منا أن نحسن الاستماع إلى كل ما يلقى على أسماعنا. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له، أنصتوا، لا يشغلكم شيء، لأن رب مستمع والقلب في صمم. ممكن واحد يقول الله يا عم الشيخ، ولو حضرتك سألته انت بتقول الله على ايه مش فاكر اي شيء. فمتى نعيش مع قرآن ربنا ونتذكر سنة نبينا صلى الله عليه وسلم؟ ويأتي الآن سؤال: كلنا يطلب من النبي الشفاعة يوم القيامة، ولذلك خادم النبي أو خويتم النبي أنس بن مالك خدم النبي وهو صغير. لما خدم النبي رجل عاش في بيت النبي، ثم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أتشفع لي يوم القيامة؟ راجل عاش يخدم النبي، أنس يقول للرسول: يا رسول الله أتشفع لي يوم القيامة؟ قال له الحبيب النبي: نعم يا أنس، أنا شافع لك يوم القيامة إن شاء الله. لو أي واحد منا سأل هذا السؤال وأجابه النبي لاكتفى. اسمع ماذا قال أنس. قال: يا رسول الله أين أجدك يوم القيامة؟ ناس كتير وأنت ستسأل يا رسول الله أين أجدك؟ قال: يا أنس اطلبني عند الصراط. الصراط معروف، جسر على متن جهنم، من عبره نجا، ومن لم يكن عمله يأخذ بيده سقط. قال: على الصراط. فإن لم أجدك يا رسول الله؟ قال: عند الميزان، عندما توزن الأعمال ولا يدري الإنسان
ينتبه بالميزان الكفة شمال أو يمين أو هتستوي مثل أهل الأعراف أو اطلبني عند الميزان. فإن لم أجدك يا رسول الله قال اطلبني عند الحوض فأنا لا أخطئ هذه المواطن الثلاث. يوم القيامة عرف أن الرسول ثلاث مواطن. أنس سأله أين أجدك يا رسول الله؟ دله على هذه الأماكن. ماذا لو قابلنا وذهبنا ونطلب من النبي أن يسقينا بيده شربة ماء في يوم يعز فيه الماء أو لا يوجد فيه الماء فهو يوم حار كما سمعنا عن يوم القيامة. ثم ذهبت إليه وقال له كم حديثا تحفظ من أحاديثي؟ ماذا تقول؟ الإجابة العامة يا رسول الله نحفظ من أحاديثك كثيرا. فيسألك سؤالا آخر وهو الأهم بكم حديث عملت؟ ماذا يكون الرد من حضراتكم عندما يطلب منكم الرد على هذا السؤال؟ بكم حديث عملنا من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم؟ يوم مثل هذا أذيع وأعلم الناس أن هناك لقاء علميا ودينيا. تجد سبحان الله الناس بمجرد أن يسلم الإمام ينصرفون صراعا وكأنهم في يوم البعث يوم يخرجون من الأجداث صراعا. طب هم هيخرجوا من الأجداث ولا القبور؟ وأي فرق بين الجبل والقبر؟ هذا هو العلم. ينبغي عندما نسمع شيئا من كتاب ربنا أو نقرأ شيئا من كتاب ربنا لا تكتفي بالقراءة، حرك به قلبك واسأل الأئمة هذه الأسئلة، لأنه إن لم تأتك أسئلة من خلال ما سمعت أو قرأت فقراءتك واهية، قراءتك غير مفيدة، لا بد أن تتوقف. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. الشيطان شاطر يا جماعة، يعرف جيدا الأماكن التي أو المواضع والأوقات التي يضيع عليك الثواب فيها. في الصلاة يقول والله يا جماعة صلوا كده ويلا يا عم خلاص ده في درس مني عنه، يقول له كده ويمشي، لأن الشيطان أخذ عهدا على نفسه قال لا فبعزتك لأغوينهم ثم قال لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ما الصراط المستقيم؟ ما الطريق الذي يوصلك إلى الجنة؟ أول ما يسأل عنه العبد يسأل عن إيه؟ الصلاة. اسألك لو أنت صليت عملت. طب على العكس لن تجد آية في كتاب ربنا تقول لك صلي. إن الأمر اللي جه في سورة الكوثر فصل لربك وانحر عشان يقول لك إيه؟ ما تعملش الأضحية قبل الصلاة. قال لك اعمل كده كده. إذا الآن صلاة الإيه؟ العيد ده في الفرائض. قال لك صلي. طب في البنية الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأداء الصلاة ولو إقام الصلاة. ما معنى إقامة الصلاة؟ معنى إقامة الصلاة أن عند
وحي من ربك. تطبيق إقامة الصلاة تطبيق خارجي خارج المسجد، خارج المسجد لما فعلته داخل المسجد. اسمع، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به النتيجة إيه؟ لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. يجي لك الشيطان أول حضرتك ما تخش تقول لك الله أكبر تقوم جاي. حضرتك قبل الصلاة كنت تفكر في أمر من الأمور شغلك هذا الأمر، فقلت إيه؟ أما أقوم صلاة المغرب وأمر عشان ما تروحش منه. أنت كنت في مشكلة، يأتيك الشيطان بعد ما يقول الله أكبر. هو معنى الله أكبر إيه؟ الله أكبر من أي شيء يشغلني عن ذكر الله. طب أنت بتنظر نفسك وتسيب الشيطان يستولى عليك، أول ما تقول الله أكبر قوم جاي. يقول لك أنت الآن دخلت في الصلاة، أنت قبل الصلاة كنت تفكر في المشكلة الفلانية ولم تجد لها حلا. أنا هقول لك على حل، ويأتي لك بحل لمشكلتك في الصلاة لم يرد على خاطرك وأنت خارج الصلاة. والله والله جربوها، سيأتيك بحل لم يخطر على بالك ولم يخطر. لأنه عارف إن الوقوف في الصلاة هتاخد ثواب قد إيه، وهذا هو طريقك إلى الجنة. لأقعدن لهم صراطك المستقيم. فسر العلماء الصراط المستقيم بأنه الصلاة. يقول لك أنت فاكر المشكلة، معلش الحل كذا. يبقى حضرتك واقف في الصلاة وانشغلت معاه وتتمنى أن ينصرف الإمام لتذهب لحل المشكلة. وكان بلال، كان الرسول يقول بلال مؤذنه: أرحنا بها يا بلال. حالنا الآن يقول: أرحنا منها يا بلال، عشان نحل مشكلتنا. الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه أعطاه الله بصيرة يحل بها أي مشكلة تعرض عليه. فجاء الرجل وقال: يا إمام، لأن المشكلة اللي بتشغل الناس كلها الفلوس بتغير النفوس، ولذلك هو اسمه ايه؟ مال. يميل بك للحق، يميل بك للباطل، وكأنه ماله انتهى، يعني طلع معروف انتهى. فقال له: يا إمام، أنا كان معايا كيس فيه مال، ثم وضعته في الصحراء في مكان كده خالي، ووضعت عليه علمت الطوبة، حط الطوبة فوق المكان عشان ما يكونش في الصحراء. زي اللي يدخل في الصحراء بيحط علامة كده، بيحط العلامة ليه؟ عشان ما يجيش حد ويضحك في نفس المكان ويشعر القابل إن هنا في ميت. فهو حط طوبة فوق الكيس من الفلوس. قال له: يا إمام، أي ما وضع مكان المال ضاع مني ولم أتذكر المكان، ونزل المطر على المكان فضاع المعلم ولم أعرف أين وضعت المال، فقل لي يا إمام أين أجد المال؟ اللي بقى يا بني، هذه ليست من مسائل الفقه وليست في أي باب من أبواب العلم. أنت تسألني عن حاجة في العلم ولا أقول لك على طريقة. إذا نمت قم وقت الصحر قبل الفجر بقد ايه؟ بساعة ساعتين، وتوضأ وضوءك للصلاة، ثم قف بين يدي الله متهددا خاشعا، وبعد أن تنتهي من الصلاة أخبرني ماذا فعلت وستجد المال. الراجل خلاص هو ما كانش يصلي بالليل، لكن هيصلي بالفلوس، عاوز يصلي عشان يبقى، مش عشان بقى يقف خاشعا بين يدي الله والناس الدنيا هتتصرف، لا. فأخذ وضع بالليل وقام، وبعدين حريص إنه يكون في نفس الميعاد، زي حضرتك ما تكون حريص إنك أنت هتسافر أو وراك مشوار، لكن حريص على صلاة الفجر.
إذا كان عدد المصلين في الفجر مثل عدد المصلين في صلاة الجمعة. صلاة الفجر الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول: قومي يا عائشة فاشهدي رزق ربك فإنه في هذه الساعة تقسم الأرزاق. احنا بننام وأحسن وقت يجي لك الشيطان قبل الفجر بلحظات. انت سامع الأذان جاي لك نام، بس تقول عليه لسه، ده لسه فيه قرآن تاني، ده لسه فيه إقامة صلاة، ده لسه فيه مش عارف ايه. حضرتك تنام على طول لازم تلبس، لازم يروح منك صلاة الفجر، تصحى انت والناس قاعدة من المسجد. جرب. انا بقول لك كلام وجربه. ضع منك حاجه اتوضى وخش في الصلاه. قال لا، جرب الشيطان صاحبه. قال لا، الا تطلب موضع المال. بدا يشغله ومن الحقيقه فتحه. ممكن ان حضرتك واقف بدل ما تقرا الفتحه تقرا التشهد، وفي التشهد تقرا الفتحه. قال لا، الا تطلب اين وضعت المال. طبعا بجاوب نفسه مش لاقيه، مش عارف. قال له: لو قست المسافه بكذا خطوه من الشرق ثم قستها بكذا خطوه من الارض لامكنك ان تصل الى موضع الماء. قال له: اذا كانت التوبه المطر او الميه ضيعها اسم المسافه. عمل ايه؟ كمل ركعتين، قطع الصلاه وراح قاس المسافه وجد الماء. فرجع الى الامام قال له: ابشر يا امام، لقد وجدت المال. قال له: كيف وجدته؟ قال: وقفت كما قلت لي بين يدي ربي متأكدا، وبينما انا في الصلاه خطر لي خاطر يقول: لو قست المسافه بكذا خطوه من الشرق ثم قستها بكذا خطوه من الارض لامكنك ان تصل الى موضع المال. فقطعت الصلاه وذهبت لاخذ المال. قال له الامام ابو حنيفه: والله لقد عرفت ان الشيطان لن يدعك تتم ليلتك مع ربك، فهلا اتممتها شكرا لله؟ قال: سافعل. جاب لك الفلوس تشكر ربنا؟ قال: سافعل. العلم يطلب منا جميعا ان نعيش معه وان نتدبر قران ربنا ونفكر في سنه نبينا صلى الله عليه وسلم. قال الله لنبيه: اقرا لتستمر القراءه، ثم اعطاه اداه توفيق العلم. اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم. اذا انت وانت تستمع للعلم لابد ان يكون معك شيء تثبت به هذا العلم، لان العلم صيد والكتابه قيد، فلو ضاع القيد ذهب الصيد. ما عندكش حاجه تمسك العصفور فيها، خلاص اكثر منك. ولذلك قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم: قيدوا العلم بالكتابه. أول من طلب العلم من؟ أول واحد طلب العلم آدم عليه السلام. اسمع حديث رواه البخاري
وهذا في باب الاستئذان في صحيح البخاري. اذهب إلى أولئك النفر وهم نفر من الملائكة جلوس. يعني واحد عنده علم اسأل روح له. العلم لا يأتي وإنما يؤتى ويذهب إليه. أسأل عن العالم، العالم ده في المكان الفلاني، أسأل وروح له. فاذهب إلى أولئك النفر وهم نفر من الملائكة جلوس قاعدين. فحييهم باب الاستئذان. ابدأ بقى لما تكون على حد السلام عليكم. طيب أسأل سؤال، إحنا الآن لما بنفوت على أي حد بنقول له سلام عليكم ولا بنقول للي إحنا عارفينه بس؟ للي عارفينه بس. اسمع، من علامات الساعة الصغرى تسليم الخاصة. يعني يا رسول الله، يعني وانت ماشي ما بتقولش سلام عليكم إلا للي تعرفه. طب انت سمعت حاجة، أرض السلام على ما عرفت ومن لم تعرف. طب انت طبقت. لا، أنا مش هسلم عليه، ده يا عم أصل مش عارف إيه والأصل. يا جماعة النهارده احنا بنصلي على بعض، بنصلي مع بعض، بكره نصلي على بعض. فلو ما سلمناش على بعض وما قلناش السلام على بعض، ممكن لما نموت ما نشيلش بعض. ما نشيله ليه؟ ده خصم، ده مش عارف ايه، لا يحل للمسلمين ان يهدوا اخاه فوق ثلاث. يبقى نروح كده المحاسن قرأناها وحفظناها، علمنا بيها. مفيش. أنت تقول له يا رسول الله أنا عاوز أشرب عشان عطشان. سبحان الله. اذهب إلى أولئك النفر حيهم، وهذه التحية فإنها تحيتك وتحية ذريتك من بعدهم. أن قل لهم علموا السلام عليكم. هو السلام معناه إيه؟ أنت بتقول له السلام عليكم، يعني معناها ايه؟ ما تخافش. السلام الامان. يعني يقول لك السلام عليكم كأن مفيش قلب لك الحق خالص. ولذلك لما تتدبر في القرآن تجد سورة التوبة أو سورة براءة أو الأسماء التي سميت لها بدأت دون المسلمين. سألت نفسك ليه؟ بدأت براءة. ماشي بسم الله الرحمن الرحيم. هي شيء قال لك ان العمليه كانت بالكفار خالفوا امر رسول الله. وانت حضرتك اديلك مثال من الواقع. لو في اثنين مختلفين وحضرتك جبتهم في جلسه صلح ودخل واحد نفسه كل واحد سلام عليكم، يقول لا مش الحديث اللي بدأوا ليه؟ المسألة فيها نوع من الأمريكا الكفار ما عادش خلاص انت فاتت الفرصة، ضيعت الفرصة على نفسك خلاص، براءة من الله خلاص انتهى الموضوع. فلما قالوا روح هي فإنها تحل، فذهب آدم ونفس قال السلام عليكم، فقالوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فزادوه ورحمة الله. نص الحديث. وهذه هي التحية التي يحيي بعضنا بعضا بها إلى اليوم. ثم قال له تكملة الحديث: ولا يزال الناس على صورة آدم ثم بعد ذلك ينقص الخلق شيئا فشيئا إلى الآن. يعني إيه بقى؟ إن إحنا على صورة آدم والخلق هينقص. آدم في نص الحديث كان طوله 60 ذراعا في عرض 7. الذراع قد إيه؟ متر 10، يعني حوالي 30 متر. ولذلك حضرتك لما تشوف الناس القدامى تجد كان ناس طوال قوي ما شفتش. شوف المباني اللي كانوا بنينها، تجد البيت المدخل بتاع البيت مرتفع جدا، الشباك بتاع البيت لو شفت
شبه مرتفع جدا. الناس كانوا كده. بلاش انت حضرتك رحت عمره او اللي راح شاف الله ان يرزقهم ورحت المقام ابراهيم عليه السلام. في اثر مين؟ سيدنا ابراهيم موجود الارض. انظر الى هذا الارض، شوف قدم سيدنا ابراهيم كان قد ايه؟ ما هي القدم البينه بالكون. معنى ذلك شوف حتى المكان الاصلي بعد ما اتحرك من مقام المكان ورجع اتحط المسافه عشان الزحمه في الدوران، لكن كان يتفق مع ابراهيم عليه السلام في العباد. معنى ذلك ان المقام ده كان سيدنا ابراهيم كان ما شاء الله عشان يرعى يعني مش هو شويه كان طويل عشان يناول سيدنا اسماعيل الاول ويضع الحجر. فلم يزل الخلق ينقص الى اليوم. هنبدا نقصر شويه شويه. القصر موجود لغايه الله اعلم نمشي. واحنا دلوقتي من علامات الساعه الصغرى عايشين فيه. من علامات الساعه الصغرى تطاول الزمان. الوقت حديث ابو هريره لا تقوم الساعه حتى يتقارب الزمان فتصبح السنه كالشهر والشهر كالاسبوع والاسبوع كاليوم واليوم كاحتراق الزعفه ولد نخل نشفه بمجرد ما تطلع فيه كده سنه عايشين يقول لنا لسه عليه الجميل ده الموت كان هو جاي في السكه هي بس انت يعني شويه والانسان ده بيعيش على الامل ده في اللحظه لكن هتمشي اعمل ما شئت فسترحم كما جئت. المشكله بتاعتك خلاص عمل ايه يا جماعه؟ مش هقول خلاص اشكر حضراتكم واعتذر عن الاطاله لان احنا مش الحديث والحديث ياخذ الانسان اكثر. فاشكر حضراتكم والسلام عليكم.